عرفتي هي تعايريني تقولي لي حاشاك ديك الكلمة الخايبة، وانت عندك قضية في المحكمة مع طليق والسبب خايب كاع. يا ريت كون كنت كتطلقي بحالك بحال الناس. تخيلي راجلك مطلقك ورفع عليك قضية لانه شد عليك الخيانة وقال لك دابا عندك المحكمة ديال l'ADN ديال ولادك. هادشي اللي تنقول لك اختي طنجه، هادشي اللي تنقول لك راه جا من باب داركم، جا من العائلة ديالكم، عائلتك سميتك وكنيتك هما اللي قالوا لي هاد الشيء. ونزيدك حتى العمارة اللي ساكنة فيها اللي كاريه عند القاضي خصك تخويها، لانه العمارة كلهم دايرين بك الشكايه، قالك تتخليهم بلا نعاس ودايره لهم الشوه وكتنعسي بالنهار وكتفيقي بالليل، ولادك دايرين روينه في العماره، في l'ascenseur، في الغوات، المهم الشوهه. المهم اختي اش غادي نقول لك، نتسناو هاد l'ADN اللي غادي يطلعوا باش نشوفوا هذوك الولاد واش ديال طليقك، لانه طليقك ماشي غير جا وطلقك، طليقك لقيتيه مسكين ما تيهضرش، لقيتيه درويش، لقيتيه ولد عائله، لقيتيه مربي لا هو لا عائلته، وبغيتي تركبي عليه ولا السمعة ديالو. انا غادي ندافع في بلاصتو، ما نحتاجش هو يهضر، انا نهضر بالفم، هو ما يهضرش انا نهضر. لقيتي مسكين ساكت وما كتب والو وما دار والو في السوشيال ميديا وما تيقدرش يهضر مسكين لانه محترم ومربي وراجل خلوق، انا غادي نهضر في بلاصتو. ايوا غادي نشوف لنا غيخرج ديال هذاك اللي شد ولادها، ماشي ديال فلان فلاني ما نقدرش سميتو، هذاك مسكين ما دار ليا والو، ظريف، دخلت شفت تصاورو مربي باين في راجل مسكين الله يحفظه. كتخرجنا بنت الحرام مع الوحدة جوج الليل لساحه الامم والولاية نقلبوا على القطة، لانه ديك الدودة اللي كانت فينا الله يستر وصافي هي اللي فيك انت دابا. المهم ما علينا، دابا تجينا اخبار. المهم ديري ليش هادشي المتابعين ديالك، نهار يخرج لك l'ADN قولي لهم ها هو l'ADN خرج ديال طليقي او ديال الراجل، غنتسناو هادشي. دابا راجلك مسكين ساكت، ولكن نهار اللي يخرجوا التحاليل ديك الساعة تنوض الفضيحة الكبيرة. يلا تهلاي تهلاي، سلامه.